السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع فيديو جديد إن شاء الله يعجبكم. ما تنسوش الإعجاب للفيديو ومشاركة الفيديو، ولو أول مرة تشاهد القناة فضلا اشترك بالقناة وفعل الجرس بحيث يوصلك كل ما هو جديد. طبعا معانا الصورة ديت لفت الأنظار. مكتوبة على علاج للبرد. علاج للبرد بالنسبة للفراخ أو للطيور. إيه هو أبسط حاجة تكون موجودة عندنا في البيت؟ اللي هي موجود عندنا اللي هو البصل، عندنا الليمون، عندنا التوم. لما يكون الحاجة عندنا عندها برد والكلام ده، ببدأ اللي أنا أجيب فص توم وأقطعه مثلا 4 تربع، وببدأ مثلا اللي أنا أقطعه حتت صغيرة مثلا، وأبدأ أحط منه للطير أو مثلا اللي هو ما يعرفش ينقره الكلام ده، فببدأ اللي أنا أقطعها وأحطها له أنا في بقه. تمام، أزغطها له. طبعا بجيب برضو البصل معايا، البصل، وابدا اللي انا اقطعه حتت صغيره جدا جدا، وابدا اللي انا اعمله اقطعه لهم ويبداوا اللي هم ينقروا فيه وياكلوه. ده بالنسبه لما يكون برضو بصل حي والكلام ده. تمام، اللي انا بخرطه له. نيجي برضو نبص مثلا تاني، نجيب مثلا بصله كبيره مع ليمونه مع مثلا فصين توم او 3 فصوص توم، ونبدأ نقطع الفص التوم 4 تربع. البصلة برضو بنمسكها نقطعها 4 تربع. الليمونة ببدأ اللي أنا أقطعها شرايح، وأبدأ برضو أسقطها في المية. التلات حاجات دول ببدأ أسقطهم في قلب المية وأسيبهم في أي حاجة تبدأ اللي هي تاخد غلوة على النار. وأهم حاجة تكون مغطيها بالغطا بتاعها بحيث ما يطلعش منها الروائح بتاعتها الزيوت وكده. يبدأ اللي هو نستفاد من الزيوت بتاعتهم اللي هو البصل والثوم والليمون. وبعد ما بتبرد ببدأ أجيبهم يكونوا على عطش، تكون الحاجة عطشانة. الطير مثلا ما كانش يكون قدامه مية، فببدأ اللي أنا مثلا بعد ما الماء تبرد والكلام ده، أبدأ اللي أنا أجيبها مثلا وأزودها لهم يعني مية بسيطة جدا على الحاجة اللي كانت بتغلي ديت، وأصفي منها اللي هو الثوم والبصل والكلام ده وأخليها لهم مية صافي، وأبدأ أحطها لهم في قلب السقاية، وابدا مثلا اللي هم يشربوا منها. فديت مفيده جدا بالنسبه للبرد، وفاتح معاهم برضو في نفس الوقت يكون فاتح للشهيه. تمام، دي حاجه برضو كويسه. عندك كتكوت ده هوت ما مثلا اللي هو الصغير اللي انا سبته ده او ده مثلا انا جبت له حته التوم اهوت، وبدات اللي انا قطعتها 4 تربع، وبدات اللي انا اديته منها حته. تمام. واهم حاجه بالنسبه مثلا كتاكيت صغيره زي ديت بتتعب معانا ليه؟ لان احنا ما سيبناهاش مع امها في نفس الوقت. حتى لو كده الجو حر دلوقتي، لا برضه بالليل نقيد عليهم لنضه، تكون لنضه مثلا بسلك كده في نفس المكان ان كانوا بنرقتهم في قلب كرتونه او في قلب سلاكه. نبدا اللي احنا نحطها في الكرتونه او في قلب السلاكه بحيث اللي هم ما يسقعوش. ليه؟ بيجي لهم بعد كده اللي هو اكسيديا او الحاجات دي كلها. تمام. فهو الاحسن ان احنا نخلي الحاجه ديت كده ونشوفهم مع بعض. تمام. فبالنسبة مثلا عشان خاطر أكسيديا فأهم حاجة اللي احنا نقيد عليهم لندا أو نسيبهم مع أمهم. تمام. للأحسن يعني. فانتوا زي ما انتوا شايفين كده ببدأ اللي أنا أخرط لهم بصل بتوم بالحاجات دي، ببدأ اللي أنا أهو بيبدأوا كبير صغير بيبدأ اللي هو ياكل منها. تمام. بالنسبة كمان للخلطة اللي أنا بعملها اللي هو الكابكت اللي هو اللي بتاع الإسهال، الكابكت اللي هو المركب. السودستين ده برضو بتاع السلمونيا، في سلمونيا منه. يعني بالنسبة يعني المادة بتاعته حلوة للسلمونيا وكده. اللي هو هنبدأ نجيب اللي هو الكابكت، السودستين، محلول جفاف اللي هو معالجة الجفاف، أي دواء للسخونية، فلاجين اللي بيبقى الفلاجين ده عبارة عن مطهر معوي. تمام. الحاجات اللي أنا قلت عليها كده الخمسة دولت، ببدأ أجيب مثلا من الكابكت 5 سنتي على رتل مية، سودستين 5 سنتي. تمام. كيس محلول جفاف، 5 سنتي دواء بتاع السخونية، فلاجين 5 سنتي، وابدأ اللي انا اخلطهم على بعض وابدأ اركهم، وابدأ احط الحاجة منها على عطش. بالنسبة للفراخ، لو الفراخ تعبانة والله بإذن الله يعني ديت عن تجربة بتخف مع الدفء. اهم حاجة يكون دفء. تمام. والحاجة ديت ما بتجيش مثلا من مرة واحدة، لازما تكون مثلا ايه، يعني احنا مثلا الواحد لما بيجيله دور برد ما بيخفش من مرة واحدة، بياخد برشامة بخف. لا طبعا ما بخفش. فطبعا مرة في مرة في مرة. تمام. وطبعا بيبقى بمواعيد، يعني الحاجة ديت لما يكون قدامها العلاج بتاعها والكلام ده هتبقى حاجة كويسة.
وابدا اللي انا اعتني بهم. وفي نفس الوقت ما اسيبش الحاجه اللي هي لغايه ما تتعب خالص وتمرض خالص، لا، بلاحظ الحاجه. يعني انا قاعد دلوقتي باكلهم والحاجه كويسه معايا اهي، وبيتهم مثلا، بيتوا طول الليل، جت الصبح ببص عليهم لقيت فيهم حاجه كش، ببدا اللي انا انهضها بعلاج. حتى لو بفص توم، يعني مش لازم أنا اشتري دواء او اشتري اي حاجه، بفص توم هبدا اللي انا اعالج بيه. المهم اللي هو ما يمرضش زياده عن اللازم، لغايه ما اجيب له مثلا الادويه ديت، وابدا اللي انا اتعامل معاه كده. حتى لو عندي الحاجه صحيحه ومثلا كويسه، ببدا برضو وهي كويسه برضو ببدا اخرط لها بصل، ببدا اخرط لها توم. ببدا اجيب لهم رافع مناعه من عند الدكتور البيطري. فالحاجه ديت بالنسبه للحاجه ديت بتبقى معايا حاجه كويسه. فاهم حاجه زي ما احنا بنقول كده، اهم حاجه رفع المناعه يتنيه معانا مع الميه. ولو جبت محلول جفاف، معالجه الجفاف بالنسبه عشان خاطر الحر وكده، ده برضه للاحسن. تمام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واشوفكم في فيديو تاني. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش الاعجاب للفيديو ومشاركة الفيديو.